ودابا الاخوان صلاة الصلاة، اللهم لك الحمد. شوفوا معايا، تبارك الله، الناس يعني بحال العيد. المسجد هو هذا، تبارك الله، حتى المقرئ تبارك الله كي زوين، صوتو زوين، تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله. الناس كتلاقى هنايا بزاف بزاف، اللي ما شتيش كتشوفوا هنايا. صدقة جارية إلى مسجد، صدقة جارية، فمن لا يأخذ من مال الله جارية. اجواء اكثر من رائعه. اكثر من رائع، اللهم لك الحمد والشكر، الحمد لله والشكر لله. هذا شوية تعطيك شوية احساس بالانس مع هاد الناس وداك الشيء، كتحس براسك مغرب وخلي الاسرة ديالك والعائلة ديالك. هاد الناس كاملين مخلين عائلاتهم وجايين هنايا باش يترزقوا الله. كاين اللي جاي على قبل الدراسة وكاين اللي ساكن هنايا définitivement. تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وما تنساوش تخليو les commentaires ديالكم، الاراء ديالكم، ودائما برعاية Top Article بالجمله.